بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما الله الله وجعلنا من الماء كل شيء حي. الله ما شاء الله. وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ما شاء الله. الله بارك الله فيك. فألهمها